السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال الفينونس بيبليك ديال السيمستر 4، كوريكسيون ديال ليكزامان سيسيون نورمال 2020 ديال بروف الراوي الخاص بكلية الاقتصاد ابن زهر بمدينة أكادير. دونك هاد ليكزامان اللي هو سو فورم دو كي سي ام اللي فيه 15 كيستيون. دونك ان شاء الله نحاول اني نخدم لكم هاد ليكزامان هذا، و جيسبر انكم تستافدوا من هاد الكوريكسيون اللي غتكون ان شاء الله. دونك غنبداو بالكيستيون نيميرو 1. دونك الفوتو راه كتصيفطات ليا ما بيناش مزيان. كو ريبريزونت لو بوست دو لا ديت dans le budget de l'État. Elle représente l'accumulation des besoins de financement de l'année, le déficit de l'année N, le solde budgétaire de l'année N. Là, aucune de ces réponses. Donc, il y a, j'ai le cours du prof. و اكزاكتومون ما عطيش شي ريبونس اكزاكت على هاد الكيستيون هذا، ولكن نشوفوا الكور ديال الاستاذ نلقاو بان لا بون ريبونس. دونك لا بون ريبونس نشوفوا الكور ديال البروف ها هو. دونك هذا هو لونكور دو لا ديت ديال واحد لا فان دو لاني. شنو كتلاحظوا كيدخل فيه هاد ديفيسيت بريمير. الديفيسيت بريمير هذا كيمثل لو سولد بيدجيتير. الديفيسيت بريمير هما هاد لي ديبونس ناقص لي روسيت، عطونا ديفيسيت بريمير هو سولد بيدجيتير اللي كيكون نيجاتيف. اوسي كيكونوا فيه لي زانتيري سير لي ديت زائد ديفيسيت دو لاني ان لاني تي. يعني هادشي كله كيدخل في البوست ديال لا ديت بيبليك. يعني دابا نقدروا نقول بان هاد الجواب الصحيح ديال هاد لا كيستيون هادي هو اول حاجه لاكيميلاسيون دو بوزوان دو فينونسمون دو لاني. يعني راه بيان سور حيت لو بوزوان دو فينونسمون ديال واحد لاني هو اش هو هادوك الكريدي اللي كتسلف لونتربريز، اللي تعرفوا اللي كتسلف ليطا. لو بوزوان دو فينونسمون دو ليطا يعني كنعرفوا ان ان اجون ا بوزوان دو فينونسمون راه كيمشي يتسلف. دونك هذا ديت يعني داخل فيه لو ديفيسيت دو لاني ان كما قلنا، وداخل فيه حتى لو سولد بيدجيتير دو لاني ان. يعني كلهم صحاح. هادشي على حساب هاد الكور ديال الاستاذ. هادشي راه الكور ديال الاستاذ، انا كنجاوب على حساب الاستاذ داكشي اللي بان لي في الكور ديالو. دونك نديرو ريبونس ا، ريبونس بي، وحتى ريبونس سي على حساب هادشي اللي شفت انا في اللوجيك. D'accord. Question 2. Qu'on représente le déficit primaire. Was sur le budgétaire. Wesh l'encours de l'année. L'encours de la dette ou la dette contractée à la période N. اللي كتلاحظوا ان ديفيسيت بريمير كما قلت لكم راه سولد بيدجيتير، ولكن سولد بيدجيتير اللي هو نيجاتيف، حيت الديفيسيت بريمير هما لي ديبونس موا لي روسيت، حيت هو كيخرج نيجاتيف. علاش ملي كيكون نيجاتيف؟ باسكو لي ديبونس سي سيبيريور دو روسيت. دونك الجواب الصحيح هو سي. او ما عرفتش ما فهمت انا، المهم هذا هو الجواب الصحيح. الاستاذ دار ليه هنا سماه سي، هذا هو الجواب الصحيح. كيسيون 3. Identifier les dépenses de l'État qui relèvent de fonctionnement. الوحيد اللي داخل هنا في fonctionnement هو les subventions. حيت les subventions كيدخلوا في les dépenses de fonction بحال les salaires بحال les fournitures etc. Que génère l'annualité budgétaire comme comportement négatif sur les finances publiques. دابا كنعرفوا ان كاين واحد لو برينسيپ هو لو برينسيپ دانياليتي بيدجيتير. يعني ان هذاك لو بيدجي ديال لوطا سي ان بيدجي انويل كيدار مره في العام، يعني عنده كاركتير انويل.
Donc هذا le principe de l'annualité يقدر يكون عنده des effets négatifs sur les finances publiques. هاد les effets négatifs شنو هما؟ أول حاجة programmation budgétaire stricte. Oui, هذا parmi les comportements négatifs. لأن كيكون عنده واحد l'effet négatif أن هاد البروغراماسيون budgétaire كتكون شي شوية اللي هي strict كتكون strict. دونك إلا جينا نشوفو الكيستيون ديال الأستاذ قال لك que génère l'annualité budgétaire comportement négatif. قال لك comportement يعني كاين واحد لو comportement صافي حيت هنا دار لينا singulier ماشي ما قالناش لي comportement négatif كاين ان سول comportement يعني جواب صحيح هو هاد البروغراماسيون budgétaire strict. داكوغ واخا انا كاين autre réponse اللي هو l'engagement des dépenses inutile pour maintenir la même dotation. المهم هنا بما انه قلنا الكومبورتمون نيجاتيف يعني كومبورتمون وحده هذا هو الجواب الصحيح. داكوغ quand est-ce qu'on vote la loi de règlement؟ امتى كنفوتيو على la loi de règlement؟ هذا جواب باين ان la loi de règlement تتفوت عليه après l'exécution définitive du budget يعني هنا دي الجواب الصحيح هو دي. Les modalités de réduction du déficit budgétaire كيفاش ممكن ان l'État دير la réduction de la déficit budgétaire؟ واش réduire la production publique, augmentation la production publique, délégation des services publics ou établir des partenariats avec. المهم هنايا la simple cours ديال البروف الجواب هو augmenter la production publique. هذه كتكون واحد الريغولاسيون اوتوماتيك يعني ملي كتكون واحد لا ديفيسيت budgétaire يعني ان لي ديبونس كتر les ressources. Donc solution هو أن نزيدو لا برودكسيون حيت إلا زدنا لا برودكسيون راه كيزاد لا دوموند. إلا تزاد لا دوموند دونك هنا كيتزادو لي غوسيت. دونك إلا تزادو لي غوسيت دونك هنا كيكون واحد ليكيليبر اللي هو إكيليبر أوتوماتيك. داكوغ. La monétarisation des déficits budgétaires se pose. Question 7. Un financement sur le base d'emprunt, la monétarisation est par l'intermédiaire de la monnaie. يعني bien sûr هيكون الجواب صحيح هو par B اللي هو par la couverture du déficit par le recours à une politique monétaire يعني كتزيد في la masse monétaire. Question 8. Qu'ajoute-t-on au déficit primaire pour obtenir le déficit budgétaire؟ شنو كنزيدو الديفيسيت بريمير باش نحسبو ديفيسيت budgétaire يعني باش نحسبو هاد الديفيسيت budgétaire هذا هو الديفيسيت budgétaire. شنو كنزيدو الديفيسيت بريمير شنو كنزيدو ليه باش نحسبو هاد الديفيسيت budgétaire؟ هنا l'encours de la dette, le montant des investissements, le service de l'encours de la dette de l'année précédente, les charges de l'intérêt de la dette de l'année courante. Donc كتلاحظوا دابا هنا باش نحصلوا على الديفيسيت budgétaire le déficit de l'année 1 شنو كنديروا كنشدوا الديفيسيت بريمير كنزيدوا ليه غير لي زانتيري سور ديت سولمون. ها هو داير الاستاذ في الكور كنزيدوا ليه غير لي زانتيري يعني الجواب الصحيح هو كنزيدوا ليه les charges de l'intérêt de la dette de l'année en cours. الجواب الصحيح هو دي صافي. Par quoi sont constitués les services votés؟ les services votés معروفين les services votés هما كيتسموا les dépenses courantes يعني dépenses اللي كيتفوتاو مرة واحدة. donc par quoi constituent les services؟ باش كيتكونوا واش les services de la dette donc les services de la dette صحيحة les revenus de transfert là les salaires oui صحيحة de fonctionnement والfourniture فهادشي كلشي صحيح.
Question 10. Le financement de déficit budgétaire par emprunt permet à l'État d'éviter le déficit budgétaire, l'inflation, l'augmentation des déficits de la balance de paiement. Là, aucune réponse. Donc, نشوفوا الكور ديال الأستاذ شنو حط فيه الأستاذ. Donc, هنا قال لك dans ce cas l'État peut équilibrer ce déficit par plusieurs. يعني ممكن يكون واحد déficit budgétaire. أول حاجة قال لك soit l'État fait recours à l'emprunt chez les particuliers. يعني obligation d'autoriser les institutions. Pour éviter l'alourdissement de la pression fiscale. Pour éviter l'alourdissement de la pression fiscale. يعني شنو هو علاش كيدار الفينانسمون ديال الديفيسيت بار لومبران باش نتجنبوا داك البريسيون فيسكال. يعني هنا راه اوكين ريبونس. المهم هادشي على حساب الكور ديال الاستاذ، انا راه كنجاوب بالكور ديال الاستاذ. قالوا لي الناس لان شافوا هكا وكاين ديك لي ريبونس داروا لانفلاسيون جو بونس وتصدموا. يعني باللوجيك وبالكور ديال الاستاذ راه اوكين ريبونس. داكوغ، حيت راه كنجاوب اي كيسيون كنجاوبو باللوجيك، وداك الشيء انا قريت الكور ديال الاستاذ وداك الشيء اللي بان ليا انا صغير ابارتيغ من لي كور و جو سي با. دونك question 11. Le budget de l'État est défini comme هذا راه سؤال سهل، راه هو acte juridique, acte d'autorisation et un état prévisionnel ABC ABD كلهم صحاح. Identifier les dépenses de fonctionnement. Les dépenses de fonctionnement parmi هادو هو عندنا حاجة واحدة هو subvention صافي. Les comptes spéciaux de trésor sont des budgets destinés au financement au service pour financer la croissance économique, destinés au financement des programmes de développement. جواب صح هو C. Les comptes spéciaux de trésor sont destinés au financement du programme de développement. Question 14. L'exception de la règle de non-affectation. La non-affectation des ressources. Moi, بالنسبة لهاد la règle كاينة في البرانسيب ديال اللي كاين واحد parmi les principes ديال البيدجي دو ليتا ولا البرانسيب بيدجيتير كنلقى واحد البرانسيب سميتو لينيفرسياليتي. هاد البرانسيب ديال لينيفرسياليتي فيه la règle de non-affectation la règle de la non-concentration. المهم غنهضر لكم اليوم ونشرح لكم مزيان. شوفوا دابا البرانسيب ديال هو لينيفرساليتي اللي فيه هذاك لو ريغل ديال نون افيكتاسيون. هما لي زيكسيبسيون ديالو. Les exceptions de principe consistent عندنا le budget annexe, les services de l'État gérés de manière autonome, les segments, les comptes spéciaux de trésor et la contribution pour financement des dépenses d'intérêt public. يعني dépenses de fonctionnement خطأ, les services de la dette خطأ, les services non votés خطأ. يعني aucune réponse. الجواب صحيح هما هنا les comptes d'affectation spéciale et ainsi le fonds de concours ولا هادو هما les exceptions. هذا واحد الكور كان ديجا عندي. Le budget d'annexe, services de l'État gérés de manière autonome, segment, les comptes spéciaux de trésor et les contributions pour le financement des dépenses d'intérêt public. Donc هادو هما les exceptions ديالو. Question numéro 15. La sincérité comptable. هذه الجواب باين هو assurer l'exactitude du compte. هذا هو ديال السي والجواب ديالها. دونك جيسبيغ انكم استفدتوا من هاد الكوريكسيون هادي. المهم انا حاولت انني نجاوب باللوجيك وكنجاوب على حساب الكور ديال الاستاذ. المهم هادو هما لي ريبونس اللي بانوا ليا اللي هما جيست وصحاح. دونك او ريفوار و جيسبيغ انكم تستافدوا ان شاء الله في الغاتراباج انكم تجيبوا دي بون ريبونس. السلام عليكم.